أهلا بكم في حلقة جديدة من فيلم فاكتوري بودكاست. موضوع الحلقة دي هنتكلم فيه عن حاجة من الحاجات اللي بيتم استخدامها في السيناريو. تقريبا ما فيش عمل ما تمش استخدام الحاجة دي، وهي إيه؟ وهي السب بلوت أو الحبكة الفرعية أو القصة الفرعية. يعني إيه الحبكة الفرعية دي أو القصة الفرعية؟ طيب، في أي عمل إحنا بيبقى عندنا قصة رئيسية. يعني فلنفرض مثلا ان في ضابط بيحقق في جريمة قتل، خلاص ده كده القصة الرئيسية او اللي هي القصة الاساسية بتاعة العمل نفسه. القصة الفرعية هي قصة جوه قصة، باختصار كده. بمعنى اخر، بمعنى ان في قصة تانية بس مش منفصلة تماما عن القصة الرئيسية. القصة دي ليها غرض، القصة دي بتستعرض جانب تاني من الشخصية، سواء مثلا بيعاني من مشكلة او بيستعرض الماضي بتاع الشخصية، سواء الماضي جزء من الماضي بتاعه او الماضي كله. ممكن كمان يجيب ان هو ليه صراع مع حاجة معينة او مع حد معين، غير طبعا الصراع بتاع القصة الرئيسية. والقصة الفرعية دي زي الرئيسية بالظبط، بيكون ليها بداية ووسط ونهاية. بس الفكرة بقى ان القصة الفرعية دي لازم تمشي بالظبط على نفس خط السير بتاع القصة الرئيسية. بمعنى ايه؟ البداية في القصة الرئيسية هنجيب البداية في القصة الفرعية، الذروة بتاعة القصة الرئيسية لازم نجيب الذروة بتاعة القصة الفرعية، الحل والنهاية في القصة الرئيسية لازم نجيب الحل والنهاية في القصة الفرعية، علشان الموضوع لما يتقفل يعني زي ما هي، يعني الموضوع يتفتح كله مع بعض ويتقفل كله مع بعض. طيب، القصة الفرعية هي بتكون مثلا عددها قد ايه؟ هي بتبقى اكتر من واحدة، ولكن الافضل بتكون قصتين، وهي اللي دايما بيتم استخدامها قصتين. ودايما مؤلفين كتير بينصحوا ان القصص الفرعية ما تكونش اكتر من 2، ده حرصا على المشاهد ان هو ما يتشتتش، عشان لما هيشوف قصص فرعية كتير المشاهد هيتلخبط فهينسى هو ان هو اصلا قصة العمل ده بتتكلم في ايه. وطبعا القصة الفرعية دي بيتم استخدامها في الافلام وبيتم استخدامها برضو في المسلسلات. ميزة القصة الفرعية انها بتخلي المشاهد يفهم بالتفصيل كل حاجة عن الشخصية. ممكن على فكرة تبقى مش عن شخصية واحدة، ممكن تبقى عن شخصيتين كمان. بنستعرض جوانب الشخصية دي وجوانب الشخصية دي. عادة الشخصيتين دول ممكن يبقى البطل والشرير قصاده، ده من الحاجات اللي ممكن تتعمل، لان هنا مثلا بيجيب لك البطل ده ايه اللي خلاه ان هو كده بشخصيته دي، والشرير عشان خاطر الناس تفهم هو الشرير ده ايه اللي خلاه ان هو يبقى كده. طيب، احنا عندنا مثلا امثله للقصص الفرعيه. عندنا مثلا مسلسل، لو في المسلسلات يبقى بنتكلم في مسلسل دير ديفل طبعا، اللي هو النسخة المسلسل اللي اتعملت يعني اللي هي كانت انتاج مشترك بين مارفل ونتفليكس واي بي سي نتورك، ويعني اللي هي اتعمل انتاجه منها 3 مواسم وبعد كده اكتفوا لغاية كده وما كانش فيه موسم رابع. يعني هو المفروض ان كان هيبقى فيه موسم رابع، ولكن يعني في 2018 2019 ابتدت ان ديزني تسحب نفسها من نتفليكس. بس بحسب الاحداث اللي كانت في المسلسل، هو كان بيجيب ان القصة الرئيسية في الجزء الاول والثالث تحديدا، لان التاني كان العدو مختلف. الجزء الاول والثالث كان بيستعرض القصة الرئيسية، كانت الصراع ما بين مات ميردوك اللي هو البطل المحامي الكفيف اللي بيبقى سوبر هيرو بالليل، وقصاده شرير المسلسل ويلسون فيسك. فهو هنا قصتين فرعيتين موجودين في المسلسل. القصتين هما ايه؟ عندك مثلا القصة الاولى اللي بتتكلم على ماثيو ميردوك، قصة بعد طبعا اصابته بالعمى بقى من هو صغير، ازاي ابتدى يتأقلم مع فقدانه للبصر، وابتدى ان هو يعني ازاي يتعامل بالحواس التانية اللي بقت اقوى عنده بعد فقدان نظره، وازاي كمان ده ما خلاش ان فقدان البصيرة دي عائق ليه ان هو يقدر مثلا ينجز حاجاته دي مثلا حاجة. بس دي بتتشاف طبعا على مراحل الطفولة، وفي كمان مراحل الجامعة. وعندنا برضو على الناحية التانية ويلسون فيسك هو شخص مش شرير عادي، هو شرير بس في ظروف خلته ان هو يبقى شرير.
ودي ظروف من ايام الطفولة، لان الطفولة بتاعته كانت صعبة جدا، فكان بيجيب القصص الفرعية بتاعته لما كان طفل، التحول النفسي اللي حصل له، اللي خلاه بقى ان هو يدخل في بعد كده بقى ان هو يبقى امبراطور العالم السفلي لولاية نيويورك. طبعا احنا كنا المفروض هنشوف نهاية للصراع بينهم هما الاتنين، ولكن طبعا بسبب ان احنا زي ما قلنا ان الجزء الرابع ما تمش، وده طبعا بسبب ان ديزني خرجت من نتفليكس، انا اسف. فطبعا احنا لو كان الموضوع اكتمل كنا هنقول بقى ان نهاية القصة الرئيسية حصل ايه، ونهاية بقى القصص الفرعية ايه. فهو لما جاب القصص الفرعية في المسلسل ده، جاب برضو ان دي ازاي اثرت في الاحداث من حيث تصرفاتهم، من حيث ان كل واحد فيهم غرضه ايه في القصة الرئيسية. فاهمين ازاي؟ طيب في مثال تاني، فيلم جود ويل هانتنج. جود ويل هانتنج القصة الاساسية بتاعته هو عالم رياضيات او ماثماتيشن شاطر جدا في ان هو بيعرف يحل كل الاسئلة المعقدة بتاعة الماث. الراجل ده عنده مشكلة، المشكلة دي ان هو يعني مشكلة نفسية، بيمر بمشاكل نفسية، مش مشكلة واحدة، فاضطر انه يلجأ لطبيب نفساني، طبيب امراض نفسية انا اسف، عشان خاطر يتعافى من اللي بيعاني منه. فاحنا هنا بقى بنتكلم في قصتين فرعيتين، دي بقى اللي هنفهم، دي بقى اللي بنفهم منها المشاكل النفسية اللي عنده دي. احنا عندنا قصة الفرعية الاولى، العلاقة اللي ما بين ويل هانتنج الماثماتيشن وحبيبته سكايلر، بنجيب كده العلاقة ما بينهم اللي وصلت في الاخر للانفصال. وفي قصة فرعية تانية اللي هي علاقة ويل هانتنج بصديقه المقرب وكان صديق قديم جدا لامبو. طبعا هم جت فترة بينهم ما كانوش على تواصل، رجعوا تاني يتواصلوا مع بعض. فالفكرة هنا ان هم هيتعاملوا مع بعض ازاي بعد السنين دي كلها، لان هم اتفرقوا واتجمعوا تاني كأصدقاء. طيب الحلول بقى اللي احنا يعني طبعا بيبقى طبعا فبنوصل للاخر في نهاية الفيلم لحلول. يعني الحلول مش هتكون مقتصرة بس الحل بتاع الحدث الرئيسي، لا هنشوف كمان الحلول بتاعة الاحداث الفرعية. طبعا انا مش هقول النهاية، انا هسيبكم انتوا اللي تعرفوا، عشان برضو ايه ما بقاش بحرق فيلم او حاجة لو في حد لسه ما اتفرجش، وارشح لكم يعني ان انتوا تتفرجوا على جود ويل هانتنج يعني. وفي طبعا غيرها كتير من الافلام ومن المسلسلات اللي يعني فيها قصص فرعية، لو اتكلمنا عنهم مش هنبطل كلام على ولا واحد فيهم. بس ان انا عايز اوصله انه القصة الفرعية لازم بشكل اساسي تكون مرتبطة ارتباط وثيق بالقصة الرئيسية، لان كل حاجة بتحصل في الجانب الفرعي بتأثر على الجانب الرئيسي. لكن لو عملت قصة فرعية ملهاش علاقة بالاحداث الرئيسية وملهاش اي تأثير على الشخصية ولا هتضيف حاجة في الاحداث الرئيسية، يبقى بلاش منها احسن. وساعتها في الحالة دي هيتسمى ان ده مجرد مط وتطويل، او بمعنى اخر كده اللي هو ايه، اللي هو المؤلف بس عايز يكسب وقت يعني في الفيلم، مثلا فيلم ساعتين فعايز يكسب وقت فيهم شوية على مثلا احداث ممكن تتلخص مثلا في ساعة ونص او ساعة وتلت مثلا، بس هو حب ايه يزود من عنده كده 30-40 دقيقة كده بشوية تفاصيل ما تضيفش شيء للشخصية ولا تضيف شيء للأحداث. وده طبعا هل بيستخدم السب بلوت ده في الأفلام القصيرة؟ ممكن طبعا يتم استخدامها في الأفلام القصيرة. أهم حاجة إن زي ما قلنا إنها لازم تبقى يعني تتمثل اللينك للحدث الرئيسي، مش مجرد حاجة كده بتترمي وخلاص ومش هيبقى ليها أي لازمة. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا من فيلم فاكتوري بودكاست. تقدروا طبعا تتابعوني في صفحاتي على فيسبوك وعلى انستجرام وعلى تيك توك وعلى يوتيوب أحمد مصطفى. أنا بشكركم شكرا جزيلا، ونتقابل إن شاء الله في حلقة جديدة وموضوع جديد من فيلم فاكتوري بودكاست.